السلام عليكم خوتي خواتاتي وعشاق اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم هذه ال chambre اللي خرجت قوة الله يبارك، géant bois rouge تاعها كاع premier choix، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 60، 2 متر 63، الطول تاعها درنا فيها 2 متر 23، درنا فيها 4 بيبان coulissants. Toujours حنايا نخدمو باللايه تركيه، درنا لها design شباب هاوليكم خاوتنا. وعند اثاث ثقة la base تاعنا هذه هي la finition. كي نقول لكم la finition انا نقولها ومازال نعاودها لكم خاوتي خواتاتي. حنا ماذا بينا نوريكم في الفيديو، وماذا بينا تجوا عندنا ان شاء الله للمحل وتشوفوا بعينيكم هكذايا وتعطونا راي ان شاء الله. خاوتي نزيد نعاود لكم في la garde-robe. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 63، الطول تاعها درنا فيها 2 متر 23، درنا فيها 4 بيبان toujours بناية تركيه. الشكل الخارجي خدمناه هنايا بال bois، وهنا درنا له شكل مقروطه finition وحده، وتشوف ال côté ولا الباب ولا le haut ولا ال bas خدمة وحده. خاوتي خواتاتي دوك نشرح لكم ان شاء الله وتكونوا معنا. نبدا لكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا فيها 5 طبقات، 1 2 3 4 5. عند اثاث ثقة تدي ال chambre ترفد لك خيرك. يلا نعاودو نولوا للباب تاع الوسط. هاي ليكم خاوتنا اللي موديفيناها، درنا فيها داخل 3 séparations، 1 2 3 plus de côté 5. هنا درنا la garde-robe طاجيره وتجي ال tringle تاعك، وهنا درنا فيها 3 les étagères. وهنا خاوتي خواتاتي باش نزيدو نوضحو لكم مليح، تحب تزيد la garde-robe معاها نحي غير الطاجيره تاعك هكذايا، تزيد tringle هنا وتزيد garde-robe واحدة اخرى. خاوتي نزيدو نروحو لباب ال quatrième. هاي لكم خاوتنا ثاني اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك. يلا خاوتي خواتاتي واش تشوف la finition من برا تشوفها من الداخل. Le haut تاعها اللي خدمناه درنا له 3 supports. هاهم لكم خاوتنا اللي خرج تحفة الله يبارك. نزيدو نروحو للبوك تاعها. البوك تاعها اللي خدمناه le cadrement تاعو كاع bois rouge. ال design يخرج على حساب la garde-robe. هنا خدمناه بالزجاج noir. خاوتي هذه ال chambre حنا ما درناش فيها entêtage، درنا فيها skaï اللي خرجت بتقول الله يبارك. هاي لكم خاوتنا خدمة متقونه. والبوك تاعها خاوتنا نزيدو لكم ال petit dossier. Le petit dossier تاعو خرجنا على حساب ال grand dossier. هاهم لكم خاوتنا le cadrement تاعو كاع bois rouge. هنا درناه في skaï، و toujours هنا يتابع يتلاصق مع la garde-robe و les lits le grand dossier petit dossier خدمناه هنا كاع الزجاج، ويخرج capitonné les quatre côtés ب skaï يخرج متلاصق. نعاودو نولو les tables de nuit تاعها خاوتنا اللي خرجت الكوبا تاعو شابه بزاف finition. خاوتي راكم تشوفوها على المباشر. درنا لها deux tiroirs toujours حنا نخدمو بناية تركيه. هاوليكم خاوتنا bien propre bien fini. Le cadrement كاع bois rouge هنا بال multipli و la face خاوتنا هاي ليكم. و toujours هنا قاعة زجاجيه يتلاصق مع le lit يخرج مع les tables de nuit. خاوتي خواتاتي هذا البنك اللي حنا درناه فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. روحوا les tables de nuit تاعها، من table de nuit table de nuit يخرج ب290. حاجة من نوع الرفيع. اضربوا عليها المحا خاوتي ونزيدو نكمل نشرحها لكم. خاوتي خواتاتي نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. هاي لكم خاوتنا، درنا فيها quatre tiroirs بسم الله، و toujours رايه تركيه. هاو زوج ثلاثة أربعة، تلفت خيرك. يلا هنا درنا شكل L même خاوتنا كي توقف تحب تسقم روحك تخرج لك المراية en face ليك. وهنا toujours خدمناها مقاعد زجاجية. و toujours تلقى la finition وحدة. هاي لكم خاوتنا، واش تشوف في la garde-robe، تشوف في les lits ولا la coiffeuse، خدمة وحدة. خاوتي خواتاتي ان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال chambre، وان شاء الله تجوا عندنا للمحل وتشوفوها على المباشر وتعطونا رايكم ان شاء الله. خاوتي خواتاتي السعر تاعها درناه ب 14800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي ونزيد نشرح لكم على ال parc. المشاهدين تاعنا هذه حاجة يعرفوها ونزيدوا نعرفوا اللي ما عرفوش. نقول لكم دائما حنا شركة جزائرية وماذا بينا ان شاء الله 48 ولاية تكون عندنا هنا في المحل، وحنا دائما داير لكم ال parc يبقى promotion. هذا ال parc واش فيه matelas D30، ال sommier coffret كاع bois، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع ريش، au lieu تاني تشري ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تديه 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.